هلو، شلونكم؟ نرحب بكم اجمل ترحيب من عالم صوت المستقبل. سؤال اليوم يقول: اذا اجاك صديقك من الخارج، شنو هي الطبخه العراقيه اللي راح تقدمها اليه؟ الصبح اكيد راح نروح نتريق كبه البغدادي، وبالغداء اسوي له صينيه مقلوبه، وبالعشاء مشويات. نضيفه طبعا باكلاتنا العراقيه المشهوره اللي هي الدولمه، البرياني، الدليميه، الباتي اهم شيء، واهم شيء الكليته. والله اكيد اطباقنا العراقيه مثل السمك مسقوف والبرياني والدجاج مشوي. الصبح طبعا الريقه كاي والقمر العراقي، واذا جانا الظهريه طبعا نوكله الدولمه والمقلوبه والدليميه، واذا جانا بالليل طبعا المشاوي العراقيه والسمك المسقوف الاصيل العراقي، وياهو اللي يجي كل الهلا ومرحبا به. دليميه وباتي، واحنا اهل العراق معروفين بالكرم، واي واحد يجينا على راسنا نخليه. انا عن نفسي اذا اجاني صديقي من الخارج فراح انطيه اطيب اكله بالعالم، تمر عراقي ومن نخل عراقي. وصلت لكم الختام هاي الفقره، هسه اقول لكم باي باي.